عظم الله اجركم. شكر الله سعيكم. ان شاء الله ما نشوف اسى فيكم يا ابن ممدوح. الوالد كان رفيق عمرك يا ابن ممدوح. من خلف ما مات. السلام عليكم. عليكم السلام. طول بالك اخي فخري، شو هالحكي هاد؟ شو بنا؟ العمر الك ولاولادك ان شاء الله. على قولة المثل، مين خلف ما مات. كتر خيرك يا صهري، فضلك لا يمكن ننساه ابدا. شو هالحكي؟ وكل الله يا رجل، هذا واجبي، ما عملت غير واجبي انا. يلا سيدي، تسمحوا لي انا؟ بارك الله فيك يا الله معك. الله يخليك يا دكتور، شكرا لك على كل. أنا بدي أمرق على المستشفى، بدي أطمن على ميادة. ماشي صهري. يمكن طالعها بكرة أو بعد بكرة وبجيبها لهون إن شاء الله. مثل ما بتريد صهري. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أمر لكم إن شاء الله. وعليكم السلام. أهلين دكتور. سم راسك. أهلين ابن عمي، والعمر إلك شر. سلام عليكم. مع السلامة. طول بالك، طول بالك، روح سكر الباب. رمزي، ليش ما عم تشرب قهوتك؟ مالي نفس، حاسس تمي مرمر كتير. لتكون جوعان؟ لا ماني جوعان، فطرت قبل ما اجي على المكتب. رمزي؟ نعم صهري. شو صار بالعقد؟ أنو عقد؟ عقد الشراكة يلي بيناتنا. موجود بالبيت. ليش؟ شو ليش؟ ما بدنا نسجله بالغرفة التجارية وبالطابو؟ مثل ما بتريد صهري. يرضى عليك، بكره بتجيبه معك مشان نسجله، مشان تضمن حقك لك ابني، لأنه الدنيا فيها موت وحياة. أمرك صهر، بكره إن شاء الله أو بعد بكره بجيبه معي. ما يأمر عليك ظالم. طمني، شلونها حماتي؟ ماشي الحال الحمد لله. ايه الله يكون بعونها. ابو فخري الله يرحمه كان غالي علينا كلنا، مو بس عليها، رحمة الله عليه. رحمة الله عليه. شلونها ميادة اليوم؟ بدي ابني، بدي ابني، وين رحتوا بابني؟ بسم الله حولك يا امي، بسم الله الرحمن الرحيم، شو صار لك؟ ان شاء الله جيبوا لي ابني. طولي بالك يا حبيبتي، وينه ابني؟ ابني وينه؟ ردي علي، وينه ابني؟ وين رحتوا بابني؟ وينه ابني؟ يا ميادة اتركوني، يا ريتني انا ولا انتي. انا بدي اروح لعند ابني. ايه ايه ان شاء الله بدي ابني. ازيك يا ماما؟ بدي ابني.